سلام حبيباتي، j'espère راكم بخير وعلى خير. كيما شفتوا جيت ليكم وجبت لكم هاد ال solde، يعني الحبات الاخرين. تعرفوا شنو معناتها الحبات الاخرين؟ يعني اللي صح ضيعت لي ما شريت زوج. شوفوا، basket و sac و pochette و basket و sac و pochette، زوج ب 450 الف، فيهم 3 pièces، يعني ست عفايس راح تديهم ب 450 الف. la qualité تاعهم شابه، la semelle تاعهم عاليه، style تاع الترك، كاين اللي فيهم كامل les pointures، كاين يعني حاجة بزاف شابه البنات، بزاف شابه. يعني ننصحكم كيما يقول لك حاجة ما تراطوش هاد la promotion. كيما قلت لكم كاين اللي فيهم مقاسات يعني قلال بقاو، وكاين اللي كاين جميع المقاسات، فهمتوا البنات؟ يعني la chaîne تاعي فيها غير les promotions، فيها غير les soldes. البنات اللي يتمسخروا ولا ما يبعثوليش كم معايا، كاين بزاف ناس تبعت لك ما تقول لك بعثي لي سلعه كي نعول. حبيبتي شوفي هنا la vidéo، كي تعولي بعثي لي، انا اللي بعثوا لي غير تقولي la commande كامل، فهمتوا؟ هادو بقى فيهم 39 40 41، يعني des modèles بزاف شابين، فهمتوا البنات؟ les modèles بزاف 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 شابين. توصيل متوفر كامل للولايات، يعني كامل الولايات متوفر توصيل ليها. شوفوا البنات، les sérieux les sérieux les sérieux تبعت لي، يعني هاني بعثت لكم les modèles، المقاسات، كل شيء يعني حطيته لكم. شوفوا les pointures، les modèles كامل شابين، صدقوني البنات كامل شابين، يعني حاجة ما بخلتها عليكم. يعني شوفوا la vidéo، اللي تعجبها اي حاجة دير لها capture، تكونتاكتيني فايبر واتساب ولا تعيط لي في التليفون تقول لي فلانه شوفي شو عجبتني. les pointures اللي بقاو راني حطيتهم، يعني كل حاجة راهي هنايا بالتفصيل البنات، كل شيء راهو بالتفصيل، يعني حاجة ما راني بخلتها عليكم، وحاجه ان شاء الله باذن الله ما نبخلها عليكم. هكذا البنات، وما تخافوش من la qualité تاعهم parce que la qualité تاعهم صح شابه، انا مستعملتهم، يعني la semelle تاعهم عالية، فهمتوني حبيباتي؟ هاوليكم التليفون، هاوليكم الواتساب، كونتاكتوني برك ونبعث لكم كامل الولايات. تحبوا باب الدار، البيرو تاع la livraison، اللي تحبوها je suis là، فهمتوني البنات؟ كيما يقول لكم بقيتكم على خير وعلى خير يا حبيبات قلبي.